بسم الله الرحمن الرحيم. هذه القصيدة بعنوان أنا ودمشق. وامرأة في صلب الحرف، وامرأة في صلب الحرف تئن تجن تصيح، يا امرأة لا تعرف غير الحب وغير الحب، لماذا ترجف يدك تخضل بوجهك أعراش الملك؟ لماذا يا سيدتي أسألك أغبى الأسئلة؟ قد صرت نارا ورمادا، قد أهدى الله ترابك للريح. يا أنثى في شفتيها تزهر كل عصافير الصبح وتصبح فجرا، وفي عينيها تنمو شمس تكبر أخرى، يا ورق الجنة أو طعم التوت. ما لي أرقب أطرافك تتساقط، تقفز منك وتهرب وتموت. ما بك تبكين؟ أليس صحيح؟ كنتك موجوعا وأليما، كنتك مصلوبا مقتولا وجريح. ما بك تبكين؟ أليس صحيح؟ كنتك موجوعا وأليما، كنتك مصلوبا مقتولا وجريح. يا حاكم مملكة الشعر، أعطيني تصريحا كي ألعن هذا العالم، فهذا العالم دموي وحشي ومغولي وكسيح. أو لا أحتاج إلى تصريح، لأنك ملعون الأول. قد ناحت كل نهايات العالم وتباكت كل بدايات العالم، وأنت تقيم لبوح الشعراء ضريح. أدمشق إلى هذا الحد جميلة، يتقاتل كل العشاق عليها، في فمها ينصب أخرقهم مقصلة، والآخر يزرع في دمها متراسا يزرع قنبلة. أدمشق لهذا الحد جميلة، تتسابق غيلان الكون إليها، تترك في وجه القبلة ألف قبيلة. في دمها خبأ أتفه أهل الأرض رصاصا، في يدها خبأ أغباهم بارود، والناس رقود. يحسب أن الصوت ينام، والصوت بهذه البلد أسود، الصوت بطعم دمشق ورود. لا والمعبود دمشق ستنهض رغم الموت، ورغم شروخ القلب، ورغم السيف أو السياف. لا والمعبود دمشق ستصحو بعد الظلم وبعد القهر وبعد السم، ولو كان السم زعاف. لا والمعبود دمشق ستكبر ثانية، ولو كذب ما قلت العراف. لا والمعبود دمشق حبيبتي ستعود، هذه المرأة الكانت تئن تجن تصيح، لا لن يتركها الله لطغيان الريح. وأنا أول من لعن سلاطين الشعر، أول من جلجل بالحرف، وزج الصمت بأغرق تابوت وضريح. تحياتي ضياء دمهج.